السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير. الموضوع ديالنا اليوم اللي واقع فيها دابا مشكل ديال البركان والاتحاد الجزائري. قال لك اسيدي حنا ال drapeau ديال العلم ديالنا ما يطبعش في ال tenue، حنا حرية التعبير ديالنا، يعني نلعبوا ال tenue اللي بغينا حنا، يعني ماشي نتوما اللي غتحكموا فينا. الجزائريين ديروا عقلكم شويه، راه نتوما مرادين بينا بزاف، مرادين بينا بزاف. ماشي اي حاجة دابا نتوما تنديروها حنا تتقولوا نتوما ديالكم. نتوما راه مرضتو بينا بزاف. هو تجيبوا لينا حنا ال tenue ال copie باش نلعبوا معاكم بدون drapeau ديال بلادنا حنايا. الصحراء مغربيه. شوف، بلا ما نهضروا بزاف حيت هادشي بلا ما ندخلوا فيه في شي هضره ماشي هي هادي، حنا غنقولوها. bravo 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 بركان، تحياتي لكم الناس ديال بركان، اللعابه ديال بركان. اول مرة تنعطيكم التحية وديما تنشجع بركان. انا عسكري، تنموت على العساكر، تنشجع الرجاء، تنشجع الوداد، تنشجع بركان وكاع مغاربه. الحمد لله، كل واحد تيحب الفرقة ديالو. اللي باغي نقول ونعاود نقولها، برافو عليكم البراكنه، تحياتي لكم. ما تطيحوش ال drapeau ديال بلادكم. انا تنقولها ونعاود نقولها، ال drapeau ديالنا ديما يبقى الفوق. واخا يدير مو المخير، دير مو يقول لنا لعبوا بال tenue، راه ما تلعبوش به. واخا تخرجوا من الكره، واخا تخرجوا من المارس تبي الاخو، تخرجوا منه، تخرجوا منكم وانتم راسكم مرفوع. يعني ال drapeau ديال المغرب ديما يبقى مرفوع باش نكون معاكم logique، حيتاش هادو راه داخو. واش نتوما تعطيونا شي حاجة ما راضيينش بها؟ والله ما غنلبسوها بالرب. باش نكونوا واقعيين، يعني نتوما مرتو بينا. و اشوفوا الجزائري اللي غنقول راه ال message معروف بلا ما نهضر. يا والله داك ال tenue جا غيلعب في ال terrain ديالكم وبال drapeau والصحراء مغربية على ضدكم، حيت الفيفا ولا الكاف هو اللي غيحكم، ماشي نتوما اللي غتحكموا. ما بغيتوش، يا غامر يا غادر، سالينا. شوفوا، terrain كرة اللي غتحكم، حيت غتسدوكم غنفضوكم. وها الكاس افريقيا جاي ان شاء الله، نتوما جايين عندنا، نتوما جايين عندنا وبغيت تنظم عندنا هنا والعالم وكل شيء، ولكن راه ما غاديوش الجماهير ديالكم، ما غايجيوش. تحية لبراكنا، البراكنه ثم البراكنه، هاد تحياتي لكم البوزور ديالكم. يعني حنا وطن، تنحبوا الوطن ديالنا، تنحبوا الناس اللي تيحترموا ال drapeau ديالنا والشعار ديالنا والصحراء مغربية. والسلام عليكم. واخا تعياو ما تقولوا واو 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 واو، راه غنلعبوا بال tenue ديالنا وبزز منكم وخنافركم في الارض. هادشي اللي غنقول لكم، راكم نتوما زنزن شويه. يلا تشاو.